الباكج ما هي إلا مجموعة أكواد برمجية موجودة عشان تسهل على حضرتك بعض الوقت. يعني وانا شغال، بدل ما اقعد اعمل كونتينر وكونتينر ولسه دوت جنريت وابدا اجنريت مجموعه من الويدجت وهندل الانيميشن الخاص بيها، فانا عندي باكج تسهل عليا الامور دي كلها، فما ابداش استهلك وقت طويل قوي في بناء الديزاين، ابقى تركيزي اكتر مع البيزنس لوجيك ومع السايكل بتاعه البروجكت بتاعي. طيب انا لما اجي استخدم باكج او اي باكج في الدنيا، انا دلوقتي عملت عليها سيرش فين؟ عملت عليها سيرش في جوجل. رحت لجوجل قلت له انا محتاج بيج انديكيتور لفلاتر، بسيطه جدا. طيب تختار الباكج على اي اساس؟ اتكلمنا عن الموضوع ده قبل كده، على عدد اللايكس، عدد البوينتس، عدد الداونلودز اللي موجوده، ويا لو هي اصلا فيفوريت من فلاتر فطبعا تختارها بدون اي تفكير. طبعا الباكج اللي قدامنا دي من الارقام بتاعتها تعبر انها قوية جدا جدا جدا، واخر ابديت عليها كان من 4 شهور بس، فطبعا الباكج دي موثوقة اقدر استخدمها.